السلام عليكم. ريفيو النهاردة عن كتاب من سلسلة وجوه الحيوانات، كتاب بيتكلم عن القطة. الكتاب مترجم صادر عن دار مكتبة المعارف بلبنان. النص العربي مكتوب بواسطة ماري فياض، والكتاب مطبوع في الصين. الكتاب بيقولي اكتشف ماذا يحب القط الوديع داخل هذا الكتاب الصغير البديع. الكتاب كله هارت. نقدر نقول الفئة العمرية ليه الكتاب أول حاجة خالص، يعني أنا برشحه في بداية تقديم القصص للطفل. الكتاب متقدم مكتوب بصورة شعرية، يعني الكلام اللي جواه مش مجرد نص مكتوب، يعني لأ، ده متقدم في صورة شعر زي ما هنشوف مع بعض. كل صفحتين قصاد بعض بيمثلوا لي مشهد في القصة أو في الكتاب، والكتاب كله على بعض حوالي 4 صفحات. الرسومات جميلة وجذابة جدا ومقاربة للطبيعة، وألوانها جميلة جدا. ده غير ان هو أكبر ميزة فيه بصراحة ميزة ان هو كله هارد. الكتاب هنقرأ جزء منه. بيقول لي: أنا القط الصغير صفصوف، ألعب كثيرا بكرة الصوف، أتسلق الشجرة بفضل مخالبي الطويلة، وأمرح مع النحلات والفراشات الجميلة. هنا لو الطفل في بداية لسه بيتعلم بقى مسميات الأشياء، هفضل أشاور له مثلا وأقول له دي نحلة، ودي فراشة، ودي وردة، ودي قطة بيطلع على الشجرة، وهكذا. فالكتاب يعني هو ميزته ان هو حاجة بسيطة جدا، وعدد صفحات قليل خالص، ونص سهل على الأذن أصلا لأن هو في صورة شعرية. فبرشحه بشدة، يعني كأول حاجة أدخلها للطفل القراءة عشان أحببه في القراءة وفي الكتب بشكل عام. أتمنى يكون الريفيو عجبكم، وأشوفكم في كتب تانية وريفيوهات تانية إن شاء الله.